أعطيك هدية مني إلك، عرفت شلون؟ مشان هيك بدي أعطيك الهدية شي يوم بس ترجع من الجنة. عرفت؟ يلا السلام عليكم، بعدين بحاكيك. بحب ماما وأخواتي، وبحب يلي بالجنة. هاي انت، انت يلي بالجنة بحبك. عرفت شلون؟ مشان هيك بدي أعطيك الهدية. شو هي الهدية؟ كاتبتها قراءة، ايه مشان هيك بدي الكم. ايه ايه، وبدي أعطيك الهدية. هاي هي، لا تنساها. باي. وهاد بابا وهي ناس، بدي إياهم هدول يكونوا عم يبوسوا بعض، مشتاقين لبعض.